زائر المقتول بغيا يا زائر المقتول بغيا قف على جدث يقابله هنالك مصرعه وقل السلام وقل السلام على مولى به يرجو الشفاعة وفدك المتشيع. هذا القصد، هذا الزحف، هذا المؤتمر الكبير والاجتماع الكبير لازم وراء مطلب، وراء مقصد. وقل السلام على مولى به يرجو الشفاعة وفدك المتشيع. مولاي مولا بتربته الشفاء يا أبا عبد الله، مولا بتربته الشفاء وتحت قبته الدعاء من كل داع يسمع فحياة أصحاب الكساء حياة كل أهل البيت، كل أهل البيت هنا، فحياة أصحاب الكساء حياته وفي يوم مصرعه جميعا صرعوا. قتل رسول الله، رسول الله قتل يوم عاشوراء، علي قتل، الزهراء، كل أهل البيت قتلوهم. فحياة أصحاب الكساء حياته وفي يوم مصرعه جميعا صرعوا يا يوم عاشوراء أنت تركتني خلف الهموم بمقلة لا تهجع. سيدي يا أبا عبد الله، لسان حال محبيك، لسان حال شيعتك، كل من قصدك بالزيارة، كل من لم يتمكن أن يأتيك، كل مؤمن يحبك يواليك. ولما دهتنا في الملمات حيرة، ولما دهتنا في الملمايات حيرة بقبرك لذنا يا أبا عبد الله، بقبرك لذنا والقبور كثيرة، ولكن من يحمي النزيل قليل. اسمع لسان حالي وحالك وكل موالي، ان كان قبر حسين مبني بكربلة، ان كان قبر حسين
مبني بكربلة بقلب كل شيعي قبر محفور له. هنا قبرك أبا عبد الله، ليس في كربلاء فقط، ليس في هذا المكان فقط. إن كان قبر حسين مبني بكربلة بقلب كل شيعي قبر محفور لي. اسمع كلامك، هذا حالك. ايش ما يمر ذكرى ويمر طار الذبح، بالقلوب الجرح ينزل عالجرح، قبر صار بكل محرم ينفتح ويطلع علينا بشفاه الذابل. واويلا حسين من يوم الهوى فوق الترب، شفنا دم الهادي من نحره يصب. دم رسول الله هذا. حسين من يوم الهوى فوق الترب، شفنا دم الهادي من نحره يصب، حفرة الحسرات قبر بكل قلب، بكل قلب مكتوب يا كل الهلا. كل محرم ينفتح باب القبر بيوم عاشر يلبس هدوم الصبر، ونحر ينزف لو جزت وقت الظهر، ويمنا يمنت على صواب نبلايات حرملة. يلتي ناشد وين هاك اخذي الجواب، يلتي ناشد وين هاك اخذي الجواب، بالقلوب حسين لا مو بالتراب، وباب قبر صواب من عظم المصاب، سلوة الشيعة شبل عقد الولا، بقلب كل شيعي صبح حضرة ومزار، قبر وحسين يا لابن الزهرة صار، يا حسين الليل نهتف والنهار، وصارت انشودة على لسان الملأ. صغير والكبير يصيح يا حسين، الكل يصيح يا حسين. هذا حكي يكون تفهمه، حالك هذا وحالي وحال كل موالي وكل زائر وكل واحد يخدم. بقلب كل شيعي صبح حضرة ومزار، قبر وحسيني لابن الزهرة صار، يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين الليل نهتف والنهار، وصارت انشودة على لسان الملأ. حسين خلانا نحس معنى الحياة. اي والله، الله يوفق الشاعر ابو علي الناصري من الاهواز. حسين خلانا نحس معنى الحياة، وفعلا بدون تصور الحياة بدون الحسين شلونها تتصورها. حسين خلانا نحس معنى الحياة، ومن أجل حبه نضحي وللممات، وحق دم نحره وشفاه الذابلات، الشعب شعبه والأمر يرجع إلى كربلة. كربلة يا منهج الحق المبين، شراف بترابك نعفر كل جبين، بيت شيعة حيدرة قبر الحسين، بيتنا هذا أسرتنا. إي كربلا يا منهج الحق المبين، شرف بترابك نعفر كل جبين، بيت شيعة حيدرة قبر الحسين، تراب
نسجد إليه وبحب ينقبل ما تملو لك الفرض يا حسين. ما تم وحق جبدك المنة ثلث ما تم. هذه عقيدتنا، هذا إيماننا، هذا فكرنا، هذا واقعنا، هذا حالنا. إليك إليك بقلوبنا منصوب. ما تم لذكرك يا غريب الغاضرية. لا حول ولا قوة إلا بالله. اقرأ معي بارك الله فيك. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك.